جرينلاند، جزيرة الجليد والأسرار، حلم ترامب الممنوع. ده عنوان ممكن نحطه قبل الكلام عن الجزيرة الأكبر في العالم من حيث المساحة. ده حتى مساحتها أكبر من السعودية، تخيل. لا، وكمان ربع المسلمين اللي فيها مصريين. جرينلاند تعتبر محطة مهمة جديدة في عملية السيطرة وفرض النفوذ في العمليات الاقتصادية الكبرى. تفاصيل وأسرار كتيرة جدا ممكن تعرفها عن أهم وأخطر جزيرة في العالم، وإزاي ممكن تقلب الدنيا وفعلا يكون بسببها حرب عالمية ثالثة. خليك متابع وأنا هقولك كل التفاصيل. تخيل جزيرة مساحتها أكبر من السعودية والمكسيك مع بعض، كلها تلج وسكانها 56 ألف بني آدم بس. طيب تخيل كمان إن الجزيرة دي اللي اسمها جرينلاند، عيني عينك، حاول الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب يشتريها سنة 2019 وقال عليها صفقة العمر. بس القصة دي مش مجرد حلم رئيس، دي حكاية طويلة ومليانة أسرار، تعالوا نحكيها مع بعض. جرينلاند، أو زي ما السكان هناك بيسموها أرض الناس، أكبر جزيرة في العالم بمساحة مهولة حوالي 2.166 مليون كيلومتر مربع، لكن معظمها متغطي بطبقة تلج ضخمة طول السنة. الجزيرة دي موجودة بين المحيط الأطلسي والمحيط المتجمد الشمالي، ورغم إنها جغرافيا أقرب لأمريكا لكن سياسيا مرتبطة بأوروبا وبالتحديد بالدنمارك. السكان هناك عايشين في الجنوب الغربي عشان المناخ أقل برودة شوية، والعاصمة نوك هي المركز الرئيسي وكل حاجة بتحصل فيها. بس خليني أقولك، الحياة في جرينلاند مش سهلة خالص. لكن السؤال هنا، ليه العالم مهتم بالجزيرة دي؟ الإجابة سهلة، لأن جرينلاند مش مجرد جزيرة متغطية بالتلج، دي كنز حقيقي فيها ثروات طبيعية ضخمة زي المعادن النادرة واحتياطات الوقود الأحفوري. ده طبعا غير كده الجزيرة موقعها استراتيجي جدا لأنها بوابة بين المحيطين الأطلسي والمتجمد، وكمان فيها قاعدة ثول الجوية الأمريكية اللي بتراقب الصواريخ والأجسام الفضائية. ترامب في 2019 قال إنه عايز يشتري الجزيرة عشان تبقى جزء من أمريكا، ووصفها بأنها صفقة عقارية عظيمة. لكن الدنمارك ردت بكل بساطة وقالت جرينلاند مش للبيع. نروح للسؤال الثاني، وهو الحياة اليومية هناك عاملة إزاي؟ الحياة في جرينلاند غريبة ومليانة تحديات. الناس معتمدين على الصيد وبعض الصناعات البسيطة، والدنمارك بتديهم دعم سنوي حوالي 600 مليون دولار عشان يساعدوا نفسهم، ومع ذلك السكان بيحلموا يعتمدوا على مواردهم الطبيعية ويحققوا استقلال اقتصادي. جرينلاند كمان متقدمة في مجال الطاقة المتجددة، 70% من احتياجاتها جاية من الطاقة المائية، وده رقم كبير جدا مقارنة بأي مكان تاني. لو رحنا للكلام عن المسلمين في جرينلاند هتلاقي تجربة مختلفة تماما. أولا، عدد المسلمين على الجزيرة كلها حوالي 8 أشخاص بس، منهم اللبناني وسام الزقير والمغربي نور الدين الإبراهيمي، وكمان في 2 مصريين، يعني ربع المسلمين هناك من مصر. المسلمين في الجزيرة بيعيشوا تحدي من نوع خاص في رمضان. تعرف انهم بيصوموا 22 ساعة في اليوم في الصيف بسبب النهار الطويل. في بعض المسلمين بيصوموا على توقيت مكة او القاهرة لتخفيف المشقة، لكن تخيل حياتهم اليومية وسط الظروف دي. لكن نرجع للسؤال الأهم، هي جرينلاند مش للبيع ليه؟ من سنة 2009 جرينلاند أخذت حكم ذاتي من الدنمارك، وده معناه انهم بيحكموا نفسهم في حاجات كتير ومش مسموح لأي حد يشتري الجزيرة. سكان جرينلاند شايفين ان مواردهم هي طريقهم للاستقلال الكامل في المستقبل. تعال بقى أقول لك على شوية حقائق غريبة عن جرينلاند. الجزيرة دي فيها أكبر حديقة وطنية في العالم بمساحة 972 ألف كيلو متر مربع، وكانت مستوطنة للفايكنج اللي وصلوا أمريكا قبل كولومبوس ب 500 سنة. ورغم من مساحتها الضخمة لكن هي أقل مكان فيه سكان في العالم. وفي النهاية خليني أقول لك إن جرينلاند مش مجرد جزيرة جليدية، دي مكان مليان أسرار وصراعات سياسية واقتصادية. سكانها عايشين في ظروف صعبة لكنهم بيواجهوا كل التحديات بصبر. وما بين حلم ترامب بالشراء وطموح السكان بالاستقلال، جرينلاند تفضل واحدة من أكثر الأماكن المثيرة في العالم.